ليس كل ما يفيض به القلب يقال، فقد يفيض القلب ألما فتفيض العين دموعا صامتة، فلغة العين دمع ولغة الجسد نوم طويل يترجم قلة حيلة الفؤاد، وقد يترجم صوت تنهيدة محترقة شعور فؤاد يحترق بصمت. فليس كل ما يفيض به القلب يقال، فهناك لغات كثيرة تترجم شعور الفؤاد. السلام عليكم، مرحبا بكم حبيبات قلبي. شوفوا هنايا كنت فطرت، اكيد ان شاء الله ربي يتقبل مني ويتقبل دعوتي ويرزقني واش راني متمنيه ان شاء الله، واياكم كامل ان شاء الله. كل وحده راهي معايا في القناة ربي يرزقها واش راهي متمنيه. شوفوا البنات، هذا هنا كان فطوري، اكيد ما رانيش نحب ناكل حاجات، مع اني درت زيتون ودرت شوربة، بصح والله العظيم البنات ما كليتهم، ما حبيتش ناكل، ما على باليش l'appétit اليامات هذه راهي والو. المهم ربي يجيب الخير وخلاص. كنت شربت قهوة حليب، كليت حبه تمر وقهوة حليب هذيك والله ما كملتها البنات، برك حطيتها معكم في بداية الفيديو، شغل والفت نحط معكم قهوة حليب في بداية الفيديو. وهنا البنات اكيد نعاودوا نرجعوا للروتين تاعنا. هنا كيما نضت الصباح كنت خملت شبيت القعاد، هذا واش صورت معكم. هذاك النهار اصلا المسيو كان في الدار ما خرجش، ما كانش، ما درتش والو، خملت بيت القعاد هذا ما كان باليتها، وعاودت رجعت ال tapis بدلته، ما درتش هذاك ال tapis، درت tapis واحد اخر. هنا البنات كانت عندي المحمصه كنت نزلق فيها، هذه كنت عندي بزاف ملي فتلتها، والمسيو يظل معايا الزلقي المحمصه هذيك الزلقي المحمصه هذيك، قلت ولا غير نديرها نهار. المهم اللي راهم يدخلوا معايا في les lives راهم يشوفوني نهار زلقتها وحطيتها تنشف. هذا المقطع اليوم كتب ربي حطيته معاكم. وهنا البنات اكيد راح ندير اليوم طاجين زيتون، يجي ما شاء الله البنات عبالكم بطريقة رائعة، يعني طريقه جديدة كيفاش اكيد بريستيج. كما نعرفوا حنا عباكم البنات ال problème، البارح كنا في ال live كانوا يهضروا على les messieurs ديالكم اللي غلبهم رمضان. bon لعباك عندنا problème انهم ياكلوا بالعين قبل بالفم، يفوتوا ياكلوا بعينيهم عبالكم البنات. c'est pour ça كي تحطي الحاجة كملي مزيتك وديري لها عفسه شابه. شوفوا هو طاجين زيتون كامل نعرفوا نطيبوه كاع نطيبوه، ولكن بحاجة بسيطة كي تحطيه هكذا في la table تبان بلي عفسه شابه، تسمى العين تقبل به، وكي تقبل به العين تحسي فيه بلي c'est bon هذيك حاجة مليحة. ديروا تاليه البنات عرفت الايامات هادو راني شوية برك تعرفوني هاد الايامات حتى نرجع روحي، مازال ما رجعت روحي، مانيش لاقيه روحي عبالكم هاد البنات pardon هاد الايامات. المهم حبيبات قلبي انا باش ما نغيبش عليكم اني نحط لكم جديد، والله غير نفسيتي راهي تعبانة، ورغم هكاك راني نحل معكم les lives وراني نحط لكم les vidéos باش ما نغيبش عليكم، parce que ولا غير كي نكون هكا قاعدة نقصر معكم ولا نحل live نلقى راحتي معكم بزاف البنات. وعلى بالي اللي راهم قلت لكم اللي راهم يطلعوا معايا les lives يبينوا روحهم هنا في التعليقات، وعلى بالهم بلي ولا غنتوحشهم بزاف وما نحبش نبعد عليكم بزاف البنات. ما تنساونيش برك البنات ديروا j'aime وتعليقات وبارطاجوا بزاف. شوفوا يا البنات انا ندير لكم كلش، ما نحبش نغيب عليكم والله. غير شوفوا واحد طاجين زيتون قلت نحطو spécial ليكم، والله غير ماشي كي راني صايمه، قلت على بالي بلي دوكا شعبان اللي بداو بزاف البنات يصوموا، يا قلت ولا غير حتى المسيو ديالكم يبدا يصوم معاكم، قلت ولا غنحط لكم هكا حاجات بريستيج، تما كي تحطيها تزوخي بها بريستيج، كتحطيها تزوخي بها. المهم حبيبات قلبي استسمحها الا بديت نهضر هكا ولا هكا، قلت لكم سعفوني. المهم شوفوا واش ندوق زيتون. شوفوا البنات انا زيتون كنت شريته من قبل بالنهار، درته في الماء، بدلت له الماء البارد واحد 4 خطرات ولا 5، خير ما تغليه، خذوها نصيحة من عندي. و toujours نقول لكم باش تجي ماكلتكم بنينه عليكم وعلى التقليه، قلوا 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 يا البنات، قلوا البصل، زيدوا قلوا الدجاج، المهم كل حاجة قلوها. هنا زيدوا الثوم والزروديه اللي كنت قطعتها كيما راكم تشوفوا، زعما درت لها ديكور، ما خليتهاش هكاك simple، درت فيها عفسات. قلت لكم العين تاكسيتي كل حاجة، والعين الا اكسيتاتك العين حاجة واحدة اخرى ما تخميش عليها. شوفوا البنات هنا نزيد نخليهم يتقلوا، الطماطم مصبره، الثوم والزروديه، خليهم يزيدوا يتقلاو مع الدجاج والبصل ديالي مليح مليح، ونخلوهم على نار هادية. اكيد toujours نقول لكم البنات قلوا على نار هادية. هنا البنات نغطيها خليها تتقلى. انا بعد ما تقلى عندي شوفوا déjà هو طلق هذيك المريقه هذيك هكا تاعو، نزيدوا لهم الزيتون ديالي اللي كنت اكيد قلت لكم انا ما نحبش نغليه، نحب نشريه à l'avance ونبدل له الماء، نبدل له الماء. وهنا وريقات رند، اكيد زدنا لها وريقات رند البنات، ما تنساوش الرند وما تنساوش الحشاوش المعدنوس. قلت لكم البنات انا المعدنوس نهار تشوفوني نديرو في الخبز ما تقولوا ليش زهره علاش، ولا تحطوا لي دوك les commentaires، الماكلة اصلا اذواق البنات. المهم هنا نخلي الماء ديالي يسخن باش نمرق بالماء سخون. انا toujours نقول لكم نحب نمرق بالماء سخون. في l'eau اللي الماء ديالي راه يسخن، même. المهم البصل ديالي مع هذوك الزيتون مع راهم يتقلاو على نار هادية. وهنا نروح نجيب توابل البنات، toujours نقول لكم التوابل اذواق، انا ما نحبش نكثر بزاف توابل في الماكلات. راح ندير شوية فلفل كحل مع شوية كمون، شوية طحك على راس مغرف راس الحانوت. واذا عندكم راس الحانوت تاعكم ماشي مليح ما ديروهش، toujours نقول لكم انا نخدمهم في الدار، انا حاجة برا ما نكذبش عليكم، نحس شوية ال goût تاعها يتبدل، ماشي كيما اللي تخدميها وحدك في الدار. انا بعد ما سخن عندي الماء اكيد نروح نمرق، نغلق كوكوتي، ندير لها صفارة ونخليه حتى يطيب عندي الدجاج. وشنو ما تخلوهش يطيح، parce que قلت لك راح نقدموا هاد الخطرة الدجاج بطريقة مختلفة. ما تخلوش الدجاج ديالكم يطيح بزاف، وديروا الملح البنات ما تنساوش، انا كنت درت شوية ملح بصح ما بانش معاكم. المهم هنا بعد ما طاب عندي الدجاج ديالي نجيب حبه بيض، ندير لها شوية معدنوس، شوية فلفل كحل، شوية ملح، رشه صغيرة نتاع الملح، ومن بعد نجوز الدجاج ديالي في الفرينة ونديرو في البيض ونروح نديرو في la chapelure. راه موضح كل حاجة معكم في la vidéo. ولا غير البنات normalement بعد واش راني نجيب لكم، يعني راني نجيب لكم البنات انا كامل واش تحبوا normalement. والله ما تنساونيش من les j'aime والتعليقات ديالكم. normalement راكم درتو حاله، بارطاجيتو القناة، normalement راكم لحقتوها لي اما 10 K 10 K. انا مانيش طماعه ونقول لكم مليون ولا 200 K، 10 K الله يبارك عليا. المهم البنات هنا deuxième، هاد deuxième الطرف نتاع الدجاج كنت درتو في الفرينة، ومن بعد درتو في البيض، ومن بعد عفوا كنت درتو في البيض ومن بعد درتو في الفرينة، عاودت رجعتو للبيض باش درتو في la chapelure باش يجوا مقرمشين يا البنات. هنا هاد الزيت كنت قليت فيها البطاطا، راح نقلي فيها الدجاج ديالي، خلوه يتقلى على نار تكون شوية عالية parce que الدجاج طايب، تما باش برك نحمرو هذاك la chapelure ديالنا وما تسهوش عليه. la chapelure تبقى تحرق البنات المبتدئات، راني نعطيكم النصائح كاملين باش اللي حبت تتزوج صغيرة راني علمتها الطيب. قولوا لي صحيتي زهره. المهم حبيباتي هنا شوفوا كي غير ما تشوفوه بدا ياخذ لون قلبوه، ما حبش تتقلب معايا قالت لي ما نتقلبش، قلبوها باش تاخذ اللون على كلتا الطرفين. ومن بعد نحطوا طاجين زيتون ديالنا. شوفوا انا درت البطاطا من تحت مع الزروديه، هذيك البطاطا درتها على شكل زهره كيما انا زهره، وراح ندير لها المعدنوس من الفوق. شوفوا البنات الله الله، ديري المعدنوس من الفوق، اقسم بالله toujours نقول لكم البنات العين تاكل قبل الفم. قبل ما تحطوا حاجة شوفوا حاجة بسيطة، طبق زيتون بسيط، ولكن كي تبدلي فيه خير ما تحطي هكاك تهرورو نتاع مرقه واسمو هذيك الزروديه وسيبو تحطيه مليح، تبدلي مليح، تحطي هكا عفسه مليح، ديكوري عفسه. même انا المسيو كان ياكل فيه ويشكر، قال لي صحيتي زهره merci beaucoup. انا ما فطرت به البنات، كنت صايمه بصح ما حبيتش نفطر به، قلت لكم l'appétit هاد الايامات راهي مغلوقه. المهم هاو ليك الدجاج ديالي جا ما شاء الله، جا طري على داخل طايب زبدة وعلى برا يتقرمش. دوك نخليكم تسمعوا القرماشه ان شاء الله تسمعوها. شوفوا ما شاء الله البنات، هادو يجوا عندكم ضياف في رمضان تحطيه لوليداتك ولا المسيو اكيد باش يفرحوا بيكم، باش يقولوا لكم شاطرين. بصح نتوما قولوا في التعليقات بلي زهره اللي وراتها لكم، قولوا لي في التعليقات زهره صح، قولوا لي صحيتي. المهم هاي لك هنا نخليكم تسمعوا القرماشه. شوفوا كيفاش طري على الداخل، يجي طايب زبدة يا البنات و même temps مقرمش. ان شاء الله يعجبكم فيديو البنات اليوم، ما تنساونيش من التعليقات ديالكم.